السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم كنقترح عليكم وصفه ديال الشاورما بالدجاج على الطريقه التركيه. هنا كنحتاجو 450 غرام ديال الدجاج، صدر الدجاج اللي ديجا مقطع قطع صغيره. تقدروا تستعملوا حتى اكثر. عندي هنايا دانون ناتوريل، دانون مسوس. عندي هنايا فلفله وحده خضراء مقطعه مربعات، 2 معالق كبار ديال عصير الليمون، وضفت عليهم معلقه كبيره ديال الخل. التوابل عندنا نص معلقه ديال البزار، نص معلقه صغيره هادو بجوج، نص معلقه صغار ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الفلفل الحلو ولا التحميره. هنايا عندي اوراق يابسين ديال الزعتر، وهنا معلقه صغيره وحده ديال الثومه الجافه غبره، ولا اللي ما عندوش يمكن لي يعوضها بربعه الفصوص ديال الثومه. غنديروا المكونات كامله في الخلاط الكهربائي. دابا كنضيف المكونات، كناخذ خلاط كهربائي. غنضيف فيه دانون الصوص، نضيفوا ايضا فلفل. هنا من الاحسن تستعملوا فلفله خضراء، حيت الفلفله الصفراء والحمراء ما كيجيوش لذاذ بابور فلفله خضراء. كنزيدوا حامض الخل، وكنزيدوا بقيه التوابل. دابا كلشي غنميكسيوه في الخلاط. من بعد غنضيفوا هاد الحشوه على صدور الدجاج. دابا بعد ما طحنت المكونات مزيان راه كتولي سائله بحال هكا صوص. كناخذ واحد زلافه كبيره اللي غنعمل فيها الدجاج، كنضيف فيها هاد الصوص، من بعد كنضيف عليها هاد الدجاج. كندمجوا هاد المكونات مزيان، خص الدجاج يجي يشرب هذيك لاصوص. من بعد كنغطيوه بالفيل اليمونتير، بالورق الغذائي. كندخلوه للثلاجه. ضروري هنا ما يدخل ويبقى في الثلاجه ليله كامله، ضروري باش كتجينا لذيذه، وكتجي الدجاج ما كيجيش ناشف. اللي بحال هكا. هنا بعد ما خدينا الدجاج بقى ليله كامله في الثلاجه، كيولي بحال هكا. الانجاز الشاورما. دابا كنحتاجو مايونيز، كنحتاجو كيتشاب، كنحتاجو هنا الاوراق خاص، انا ديجا قطعتهم. انا غنضيف على الخس، اللي ما بغاش اللي ما كيعجبوش الخس يقدر يدير غير الدجاج بوحديتو. والكورنيشو انا سبق لي قطعت
حبات ديال الكورنيشون، خيار مخلل. وطبيعه الحال غنحتاج خبز ديال العيش، ولا اللي ما كيبغيش هاد العيش يقدر يعوضو بالباغيت، خبز بانيني، بجوجهم كيجيو مزيانين. الوغ دابا غنعمل الدجاج في مقلاة ونخليه حتى ينشف منه هاد الصوص، حتى تحيد منه هاد الصوص كامل ويبقى غير الدجاج حتى يولي ناشف. الوغ هنا عملت الدجاج في مقلاة وخليته فوق النار، غنبقى نخليه حتى ينشف منه هاد الصوص كامل ويبقى غير الدجاج بوحديتو طايب، عاد نطفي عليه، ولكن مع التحريك طبيعه الحال حيت يقدر يلصق لينا. الوغ ها هو شكل الدجاج فاش يرطب. انا راه زولته راه باقي سخون، كيولي بحال هكا، ها هو رطب وناشف من الصوص. دابا غنخلي جانبا حتى يبرد شويه، خصو يكون بارد. دابا غنوريكم كيفاش كنلفو هاد العيش. انا غنصوب لكم وحده فارغه حيت الكاميرا عندي ملي تنحطها هكا ما تبانش واضحه، غنصوب لكم وحده خاويه وانتم غديروا نفس المقادير وغتعمروها. الوغ كنشدوها هكا، انا باقي ما عمرت ما والو، غير نوريكم الطريقه حيت ملي غنعمرو تقدر ما تبانش لكم. كنديرو بحال هكايا الاول هاد الجنب، ابخي كنديرو هذا اللي بحالو الجنب الموازي ليه، يمكن قد ابخي كنتنيو هاد الجهه كومسا. حتى انا دابا قابطه التليفون بيد وحده بحال هكا صافي، وكنكملو هكا هكا حتى كنساليوها كيجي بحال هكا. ودابا غنعمرها، كنساين على ما يبرد ليا الدجاج حتى ما غنديرهاش هكا، غندهنها بالمايونيز وندير فيها الدجاج غيجي بهذا الشكل، كنديرو هكا وغندير فيها الكاتشوب وهكا اكسيتيرا. اذا هذه هي الطريقه. اول حاجه كناخذوا المايونيز، كنديروا المايونيز على الوجه كامل، خصها تجي كلها فيها المايونيز، كندهنوها كامله. من بعد غنديروا فيها الدجاج. اللي بغى يعمرها مثلا حتى يضيف الطماطم، ولا انا دابا غير درت الخس. اللي بغى يدير مثلا بحال كتجي هي شاورما ميكس، يعني كيكون فيها حتى الخضره، داكشي كيبقى اختياري. انا كنوريكم هنا غير لاباز. من بعد غنديروا الدجاج، كنديروا غير شويه. المهم نتوما على حسب الكميه ديال الدجاج راه كتصوبوا وحدات تاع العيش، يعني انا هنا نقدر ندير دو بيرسون، يعني اللي بغى يكثر راه غيضاعف الكميه ديال الدجاج. من بعد غنضيف قليل من اوراق الخس، من بعد غنضيف هاد الكورنيشو انا راه قطعتهم، من بعد غنضيف شويه قليل من المايونيز من الاعلى، وغنضيف حتى الكاتشوب باش ما يجيش ناشف. الوغ دابا كنديرو لها بحال هكا هكا، من بعد كنجيبو هذا الجزء كنعملو هكذا وهكذا. دابا انا غنحطها جانبا و كنستمروا في العمليه على حسب نتوما القياس اللي بغيتو صوب. انا غنصوب واحده اخرى ثاني.
نكرر العمليه. الوغ هنا عملت نفس العمليه، دهنت اولا ورق العيش بالمايونيز، من بعد ضفت ليه الدجاج، ضفت الخس، ضفت الكورنيشو، ضفت من الفوق مايونيز وكيتشوب. دابا نطويها بحال هكا. كتجي بحال هكا. كنكملوا بنفس الطريقه. من بعد كنديروهم في البريصه على حساب اللي كيبغيهم يجيو قاصحين بزاف يديرهم في البريصه. انا غنديرهم غير في المقله، ولكن النتائج بجوج كيجيو مزيانين. كنطيبهم على هاد الوجه والوجه الثاني وكنقدموهم. اذا هاي الشاورما ديالنا طابت لسالات. انا درتها هنا في بابي الومنيوم باش تبقى سخونه. الوغ كتجي بحال هكا، كتجي بحال هكا من الداخل، كتجي هكا مقرمله كمل الداخل. الوغ بالصحه والراحه، ونتمنى من انكم تجربوها، راه ساهله وكتجي لذيذه في نفس الوقت.